السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهنكمل النهاردة في تكملة السياسة رقم 4 بعنوان الاحتياطات القياسية لمكافحة العدوى. أخدنا سياسة رقم 1 ورقم 2 تبع 4. النهاردة هنتكلم في سياسة رقم 3. والسياسة رقم 3 بعنوان آداب العطس والسعال. أنا شرح آداب العطس والسعال في فيديو قبل كده، بس المرة دي هتكلم عنه من منظور سياسات الاعتماد. أول حاجة بنقول سياسة آداب العطس والسعال. المفروض فيها ايه؟ المفروض فيها التزام بتطبيق كل الإجراءات على المرضى وأسرهم والزائرين ومقدمي الخدمة الصحية اللي بتظهر عليهم أعراض عدوى الجهاز التنفسي زي السعال والعطس وزيادة إفرازات الأنف داخل الوحدة الصحية أو المركز، أو من أول نقطة دخول للشخص للوحدة. وكمان بيستمر الالتزام بتطبيق هذه الآداب طول فترة تواجد المريض داخل الوحدة. الغرض عندنا من السياسة الحد من انتقال عدوى الجهاز التنفسي. السياسة دي ما فيهاش تعريفات، لكن فيها إجراءات زي إيه؟ أول حاجة في الإجراءات اللي بنعملها بنعمل الفرز. إجراء الفرز بتقوم الممرضة بفرز جميع المترددين والعاملين على الوحدة قبل الدخول، عشان كده احنا عندنا ممرضة فرز قاعدة في مدخل الوحدة. بعد كده بتقوم الممرضة بتتأكد من توافر أقنعة جراحية ومناديل ورقية وسلة مهملات ومستلزمات تطهير الأيدي اللي هو الكحول. كمان بتقوم الممرضة في حالة الاشتباه في حالة إنها بيتم وضعها في مكان مخصص للعزل، وبيقوم الطبيب بتحويل الحالة للمستشفى التابع ليها في حالة إن هو كان فيه اشتباه في الحالة. بعد ما عملنا الفرز بيكون فيه توعية. مين اللي مسؤول عن التوعية هنا؟ مسؤول عن التوعية مسؤول مكافحة العدوى. بيعمل إيه بقى؟ بيقوم بوضع لوحات إرشادية في أماكن تواجد المرضى والزائرين وأماكن الانتظار، بحيث تكون هذه اللوحات ظاهرة للعيان، مقروءة مبسطة بحيث يسهل فهم المراد منها، وتنفيذ الاحتياطات اللازمة اللي بتشمل على النقط اللي هنتكلم فيها. تشمل على إيه بقى؟ تشمل تغطية الأنف والفم عند العطس والسعال، استخدام المناديل الورقية لمرة واحدة بس والتخلص منها في سلة النفايات، أو القيام بالعطس والسعال في الجزء العلوي من الكم وليس في اليد، ارتداء القناع الجراحي لتغطية الفم والأنف لو لزم الأمر. طيب بعد ما اتكلمنا على الفرز واتكلمنا على التوعية، هنتكلم على الاحتواء ده اللي هو ايه؟ ان بيقوم مسؤول مكافحة العدوى باتخاذ خطوات عشان يقلل التعرض المحتمل، واللي بتشمل فحص وفرز المرضى اللي بيعانوا من أعراض الجهاز التنفسي والتزامهم بآداب السعال عشان نقلل انتشار مسببات الأمراض التنفسية والتي يجب أن يلتزم بها مقدمي الخدمة الصحية والمرضى والزائرين. كمان بيقوم مسؤول مكافحة العدوى بمتابعة إجراءات التنظيف والتطهير للبيئة وأسطح العمل. بعد كده عندنا الخطوة رقم 4، خطوة التنظيف. خطوة التنظيف بيقوم بيها مقدم الخدمة الطبية بتنظيف اليدين بعد السعال أو العطس، وده بغسل الأيدي بالماء والصابون أو عن طريق الدلك باستخدام مطهرات الأيدي. عندنا هنتكلم على جزء بنقول فيه عزل المرضى المحتمل إصابتهم بعدوى الجهاز التنفسي. بيقوم مسؤول مكافحة العدوى بوضع تعليمات لمسؤول الاستقبال والتمريض بالقسم على ضرورة عزل المرضى عن بقية المرضى في منطقة الاستقبال، وكمان بنوجههم لضرورة ارتداء القناع التنفسي، وبننظم دخول المرضى دول للعيادات. من مسؤوليات مقدم الخدمة الصحية أول واحدة مراقبة تطبيق الاحتياطات الصحية التنفسية، بالإضافة إلى الاحتياطات القياسية عند التعامل مع المرضى اللي بيعانوا من عدوى الجهاز التنفسي. نمرة 2، منع العاملين المصابين بعدوى الجهاز التنفسي من التعامل المباشر مع المرضى، وعند الضرورة لازم نلزمهم بارتداء قناع تنفسي ويكرروا غسل الأيدي. رقم 3، نتأكد من تطبيق سياسة تطعيم العاملين بالوحدة بالطعوم اللازمة، ويشمل ذلك التطعيم ضد الإنفلونزا الموسمية سنويا. رقم 4، من مسؤوليات مقدم الخدمة الصحية كمان إيه؟ في حالة ارتفاع وتزايد معدلات الإصابة بعدوى الجهاز التنفسي بيتم تخصيص منطقة للفرز والتصنيف لعزل المرضى المحتمل إصابتهم عن باقي المرضى، وبنوجههم لأماكن الرعاية المخصصة لهم. طيب مين اللي مسؤول عن تنفيذ السياسة دي؟ جميع أعضاء الفريق الطبي وفريق مكافحة العدوى.
ولحد هنا هنكون خلصنا فيديو النهاردة بعنوان آداب العطس والسعال. متنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.